أول شيء بحب أرحب بضيوفنا مس نورة بستاني، علي هاشم، علي إبراهيم ولطفي باعون. ال panel هلا حنحكي عن تغطية الأخبار والحروب. كل صحفي حيعطينا 5 دقائق من يحكي عن تجربتهم بتغطية الحروب على الأرض، يعني مش من ورا تغطية 20 actually راحوا على الأرض وغطوا حروب أو نزاعات أو الإرهاب أو أي نوع conflict. حعرف بكل panelist وال moderator وحترك بعدين ال floor لهن يحكوا عن تجربتهم. ال moderator نورة بستاني. Having been raised and schooled in Beirut, Bustani is an AUB alumnus, class of 1975. After completing her graduate studies at the University of Missouri Columbia, she returned to Lebanon for a 2-year stint at United Press International. In 1979, she began freelancing for the Washington Post, and in 1988, she was hired on as staff exclusively by the Post and worked from Beirut, Amman, and Washington, D.C., including as diplomatic columnist. She has also contributed to the Financial Times, the Sunday Times, and the London Observer. Bustani is the recipient of the George Polk Award in 1987, Sigma Delta Chi Award in Foreign News Correspondence in 1989, and holds a Lifetime Achievement Award in the category of Foreign News Reporting from the University of Wisconsin School of Journalism in 1992. She is also a 3-time nominee for the Pulitzer Prize, for which she was a finalist in 1987 for her coverage of war, Scarred Lebanon, and the siege of the Palestinian camp of Burj al-Barajneh. Our first panelist is Ali Hashim. Ali Hashim is a columnist for Al Monitor. He is an Arab journalist serving as Al Mayadeen News Network's chief correspondent. Until March 2012, he was Al Jazeera's war correspondent, and prior to that, he was a senior journalist at the BBC. He also worked at Al Manar, The Guardian, and the Sunday Times. Our second journalist is Ali Ibrahim. Ali Ibrahim is a senior correspondent with Al Arabiya News Channel. Since 2008, she covered news from across the Middle East. Ibrahim has produced a number of documentaries and is currently writing a book about her impressions on the revolutions that have swept the Arab world. Ibrahim began her career in 1996 as a general news reporter at the Daily Star in Beirut and became its managing editor in 2004. Later, she moved to Dubai TV as their Beirut correspondent. She was also the Beirut-based correspondent for the New York-based Women's News. She was a special correspondent for the Washington Post from 2005 until 2011. Last but not least, Lutfi Abou-Aoun. Lutfi Abou-Aoun is an ITV News Middle East news editor, ITN. Before that, he worked for 12 years at Reuters in Baghdad, Amman, and Beirut, covering the Middle East and conflicts in Haiti and Africa. He received several awards, like the Royal Television Society Award for covering Syria, and the Monte Carlo Award, which he won last year, for covering Iraq. I would like to welcome them all, and I'll leave the floor to Noura to begin the panel. Thank you. I will make a few remarks before the panelists start, based on my experience mainly as a war reporter and correspondent, which is something that shapes your worldview and the way you look at life and war and politics. War reporting, I must make clear, is not an adventure, nor is it an all-time adrenaline high you think you can enjoy. It is a dangerous and very sensitive undertaking. And though I am wary of the word activism, harak or nashat, in a professional context, it is safe to say that the coverage of conflict or of communities under duress or at risk is a kind of activism for humanity in the very universal sense of the word. With it come tremendous responsibilities, rules of engagement and conduct, safety precautions, ethics, and a duty to yourself and your readers and spectators and families to stay alive so you can deliver the story and live up to your mission. The most important rule in my book is neutrality, though everyone knows neutrality is not always 100%. But what I mean by that, if combatants are around or you encounter them, you must make it absolutely clear, as clear as daylight, that you only represent yourself or the news organization you are working for, not any government or party to the conflict. Don't take combatants with you in a car so you will not be suspected of partisanship. Many journalists who have been detained, killed, or kidnapped in the last few years are suspected or accused of spying or espionage, often falsely. Last year, of the 61 journalists killed, 59 were covering wars. The suspicion of spying is an impression you have to dispel as professional. Try to be honest about who you are, unless such a revelation will put you in mortal danger. So you have to think quick on your feet. I have only had to use subterfuge twice in 35 years of being a journalist, and that was only to get to the story and make it out safely. And there's time later, I will tell you the story. A dead correspondent is no use to anyone, okay? This noble and necessary facet of journalism is unfortunately very much part of what journalists should be doing in this part of the world. Let us take ownership of its execution and perform this hazardous duty better than anybody else. Only by doing so do we embrace the narrative and be the ones telling it. With all the ugliness and depravity we have witnessed in the Arab world recently, kidnappings, beheadings, forced evictions, religious cleansing, or compulsion, there is always a truth. There are always facts that shine through the ruins. As we strive to report the facts on the ground, we must keep in mind that readers and audiences in general are by now sick of bad news. Arab revolutions gone bad, refugees, camps, misery, governments, readers, donors, especially when it comes to the plight of civilians and their misery, have reached their saturation point. Bad news sells, but it has a very short shelf life. And your challenge is to stir consciousness, is to attract attention to those who have no voice. We have to detail what happens, of course. Human rights violations, grave infractions, compromising the Geneva Conventions, etc. But to be effective activists on the part of humanity, you must make your stories not only about death, but about life. A miraculous birth in a war zone. I remember in the first Iraq war, I had to cover the convoy of death, which was a convoy of retreating soldiers and Iraqi civilians that was attacked. And one of the cheerful stories along the way was stories of how women gave birth along the way. One of them hid in a berm, like a sand dune, for sheltering against bombs, things like that. Or a family whose house was destroyed in Sabra and Shatila in 1982 had a newborn they ended up calling Palestine, a girl. Or Anthony Shadid's approach towards a grieving father in Iraq when he discovered that his own army unit, Iraqi army unit, had killed his own son. And his approach to the father was not, tell me how he died, but tell me about your son. What did he like? What did he not like? So make it about life. You must always approach the people you interview in such situations with sensitivity. To get their stories across and to keep your readers engaged. And of course, you must be very, very careful in writing about human rights violations, in being absolutely accurate, that people who are telling you the stories are actually telling the truth. And you guard against that as a journalist by making them repeat the sequence of a story. Often populations that have been traumatized Their memories play tricks on them. Your job is to get the story as accurately as possible. Even if you have to check it and counter-check it when physically possible, even if you have to go back to a village and get other witnesses to repeat the story. Because as you make accusations in your stories, your credibility becomes instantly under scrutiny by human rights organizations, by the warring factions, by governments involved. So accuracy is really very important. What makes your stories distinguishable from others is when you get to tell people's stories, get their names, get their ages, get the special details of their lives, so people reading can identify with other people, not just read about advances of armies like they're reading a weather report. This is what will distinguish you from others. Try to make no mistakes, and you will often encounter moral quandaries and conundrums, which one of our speakers is going to address. Do I help? If someone needs help, do I cover the story and stay on the sidelines? There are going to be very interesting issues we're going to address. I open the floor to the first panelist. Good morning. First of all, I'd just like to say that I didn't work for The Guardian and Sunday Times, rather I contributed to them. I'll start with talking about being a war journalist. War journalist is not only about going and... طيب. إذا ليكون واحد صحافي حربي مش موضوع فقط قرار أن يذهب إلى ساحة المعركة وإلى ساحة الحرب وأن يغطي من هناك. هناك قرار أكبر بأن يترك عائلة خلفه، أم وزوجة وأولاد، في حالة من القلق الدائم، لأنهم في كل وقت يتوقعون خبر وفاة. الذهاب إلى تلك المناطق يعني أن يتوقع الإنسان يعني أن يكون إما أن يعود بشكل طبيعي كما نعود، أو أن يعود قتيلا، أو أن يأتي خبره مخطوفا، أو أن يأتي جريحا أو معاقا. هذا أمر يعني من المفترض أن نضعه في حساباتنا. لكن المسألة الأهم أننا عندما نذهب إلى هذه المناطق، مناطق الحروب، نذهب من أجل ليس فقط كما قالت الزميلة تغطية الحروب بحد ذاتها، إنما لنقل الرسائل ونقل القصص والمعاناة التي تحدث على الأرض. يعني أنا خلال السنوات العشر الأخيرة كانت لي فرصة لتغطية عدد من الحروب في المنطقة، بداية من حرب تموز 2006، وأعتقد أننا تشاركنا مع بعض الزملاء في هذه الحرب. لاحقا غطيت نهر البارد في شمال لبنان، طبعا هذه حروب في داخل لبنان. لاحقا الربيع العربي، وهو كان يعني نوع من سلسلة من الحروب إذا صح التعبير، بداية من ليبيا وثم سوريا، ويعني هذه التفاصيل. لاحقا ذهبت إلى الصومال وبقيت حوالي الشهر هناك. أريد أن أبدأ من تجربتي في الصومال، رغم أني لم أكن قررت قد أن أبدأ بها، كنت قد قررت أن أتحدث عن تجربتي في العراق مؤخرا. لكن في الصومال كانت هناك فرصة ل يعني فعلا العمل كصحفي إنساني. كانت هناك مجاعة وجفاف في تلك البلاد كما نعلم، ونوع من التعمية الإعلامية على ما يحدث، ليس بسبب، ليس بشكل ممنهج، لكن لأنه يعني هناك مواضيع أهم وأكبر كان العالم ملتهم بها. كان الربيع العربي في أوجه، ولذلك لم يكن أحد يهتم بالصومال. حين كنت في قناة الجزيرة وذهبت إلى مقديشو. في مقديشو كانت القصص يعني كما الأوراق على الأرض، كل شخص لديه قصة، في كل خيمة، في كل مخيم، في كل شارع هناك قصة، وهذه القصص كانت قصص يعني كل واحدة منها بإمكانها أن يكتب عنها كتابا. أتذكر منها قصة لفتاة اسمها رحمة، وهذه القصة لن أنساها. هذه الفتاة عمرها 12 سنة، خلال تركها لكسمايو في الطريق إلى داداب على الحدود مع الصومال في كينيا، يعني كان معها شقيقها وشقيقتها. المهم يعني فقدوا والدتهم، يعني هو عمرها 12 سنة، ماتت أمها على الطريق، اضطرت أن تدفن والدتها وأن تكمل الطريق مع الإخوة الصغار لتصل إلى المخيم. طبعا وين بيك؟ والدها قتل في الحرب الأهلية. هذه صورة لعائلة صومالية تعبر عن ما يحدث في الصومال، الأولاد يعني في حالة نزوح، الوالدة الميتة والوالد المقتول في الحرب. هذه قصة من القصص. فقط أحببت أن أتشارك معكم هذه القصة. هذه القصة تركت في نفسي أثرا كبيرا، لأني شعرت للمرة الأولى بأني أقوم فعلا بعمل كصحفي. دائما عندما نغطي الحروب نحن نغطي أطراف، هذا الطرف في مواجهة ذاك الطرف، نغطي إذا صح القول مصالح. لكن عندما نغطي الإنسان في واقع الأمر نحن يعني ننقل هذه الصورة التي فعلا نحن وجدنا من أجل نقلها. ولذلك أعتقد بأنه إذا يعني سنحت لي الفرصة فإن أكثر شيء سأقوم به هو شيء مماثل لما قمت به في الصومال. سنعود إلى الوضع الطبيعي. التغطية الأخيرة التي قمت بها كانت في العراق. طبعا العراق يعني الموضوع شوي معقد بشكل أو بآخر، باعتبار أنه اليوم في حرب على الإرهاب بحسب يعني ما تعلن الحكومة، وهو لا شك أنه في تنظيم داعش بشكل يعني يشكل خطر وجودي على العراق. لكن في ذات الوقت يعني المشكلة هي كيف تنقل الخبر وكيف تضع خطوطا بين ما تريده الدولة التي نعمل بها. يعني لما بدنا نكون بالعراق بنهاية المطاف في رقابة لا شك. اليوم مضبوط مش موجود صدام حسين، لكن بنهاية المطاف في صداديم صغار. هذا الموضوع مش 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 غائب. طريقة نقل الصورة هي طبعا أقل قيود، لكن في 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 الناس بالشارع هي بحد ذاتها صارت رقابة. يعني اليوم إذا بيطلع، أنا بشتغل تلفزيون ميادين، تلفزيون ميادين ما بدنا نخفي نحن، كل قناة عندها أجندة، كل قناة عندها توجه سياسي. قناة الميادين عندها مشاهدينا. يعني يوم من الأيام أنا بيجي بدي أحكي عن العراق بطريقة معينة، ما مش رح يجي العسكري أو الأمني يحاسبني، رح يجي الجمهور يحاسبني، ومش رح يحاسبني يعني بشكل هادي، رح يحاسبني على ال social media ويحاسبني على هذه منصات التواصل الاجتماعي بشكل الهجوم والنقد وكذا كذا كذا. إذا نحن لا نواجه فقط اليوم مشكلة الأمن ومشكلة الدولة، إنما نواجه أيضا حتى الجمهور الذي لا يتقبل إعطاء وجهة نظر أخرى. يعني اليوم بالحرب على داعش إذا إجينا قلنا مثلا إنه القوات العراقية أو الحشد الشعبي أو أي كان يرتكب مجازر مثلا، رح يطلع عندنا ناس يقولوا إنه أنتم يا جماعة متواطئين مع داعش. وإذا إجينا قلنا في سوريا مثلا كنا عم نغطي وإجينا قلنا إنه الثوار عم يعملوا كذا كذا كذا، عم يرتكبوا مجازر، رح يطلع معنا إنه نحن عم نشتغل مع النظام. إذا غير مقبول إعطاء وجهة نظر خارج إطار التمنيات. وهيدي واحدة من المشاكل الرئيسية اللي عم تواجهنا كمراسلين حروب، صرنا مجبورين بشكل أو بآخر، طبعا عم نحاول نتحرر منها، كلياتنا عندنا مساحات بنحاول نتحرر منها، لكن دائما مجبورين ناخذ بعين الاعتبار الجمهور شو رح يحكي عنا. يعني بطلنا عم نفكر بالحبس، بطلنا عم نفكر كيف رح نتحاسب، قنواتنا رح تتسكر ولا مش رح تتسكر، عم نفكر بالحمله اللي رح تكون علينا على ال social media. بتصور عليا كان عندها تجربه كمان كثير مهمة بسوريا، يمكن ما بعرف اذا عندها نيه تحكي عنها. طبعا يعني للعودة للحديث، تغطيه الحروب ليست نزهه، ليست مغامرة كما قالت الزميلة ايضا، لكن في ذات الوقت يجب ان ناخذ بعين الاعتبار انه اذا لم نشعر بها ولم نعشها في مكان ما سنتخلى عن هذا العمل. وهذا العمل يعني في اعتقد مش كثير صحفيين اختاروا انه يروحوا ويكونوا فعلا مراسلين حربيين يعني بشكل dedicated لهذا العمل. لهذا السبب يعني في ناس بتدخل، في ناس بتظهر، في ناس يعني بنشوفها مرة ما عادش بنشوفها مرة ثانية، بس في مجموعة صحفيين بنشوفهم بشكل دائم بهيدي الاماكن، وهدول الناس بتصور صار في عندهم السلوكيات الخاصة بمراسل الحرب، والسلوكيات الخاصة بمراسل الحرب مختلفة عن السلوكيات العادية اللي بيقوم فيها اي مراسل عادي على الارض. هذا له علاقة بكيفية التعامل مع الاطراف على الارض، كيفية التعامل مع السلطات، كيفية التعامل مع حتى وجوده في المكان اللي عم بيكون فيه الاشتباك. يعني المراسل المفترض اللي ما عنده خلفية بيفهم الوضع العسكري ممكن يروح برصاصه قنص بكل سهولة، ما في شيء. بس بطبيعة الحال اذا عامل دوره، انا بشكر BBC لما كنت اشتغل معها، عملت دوره hostile environment، وكان هيدي الدورة اثرت كثير بحياتي، انه صار يعرف الواحد على الاقل كيف انه يحاول قدر الامكان يضل عايش. فيعني هيدا بشكل عام اللي حبيت اقوله عن عمل المراسل الحربي. اعتقد اذا صار في اسئلة واجوبه ممكن نجاوب اكثر على الاسئلة. شكرا. عليا؟ مرحبا. أنا بختلف عن زملائي على شمالي وعلى يميني، إنه أنا by definition مش مراسلة حرب، أنا by definition بغطي قصص إنسانية بشكل عام، بشتغل كثير قصص لها علاقة بالمرأة، لها علاقة بالتعليم، لها علاقة بال culture. الحرب ما وقفت بطريقة إني أروح أشتغل شغل اللي بشتغله، so كثير مرات لقيت حالي بمناطق نزاع حربي. بلش بلبنان، بعتقد نحن نفس ال generation ثلاثتنا بلشنا بحروب لبنان، يمكن لطفي قبل. بس انه بلشت حرب تموز، بعد هيك احداث لبنان الداخلية، بعدين الربيع العربي. كان ما ممكن كصحفيه لو مني مراسله حربيه اني ما اروح على اليمن وعلى تونس وعلى البحرين وعلى ليبيا وعلى سوريا. الاستنتاج الاول اللي بقدر اقوله، الدرس الوحيد اللي متاكدة انا منه بعد كل شيء، كل المحلات اللي رحت عليها وبعد كل ال debate اللي صايرة على الصحافة بشكل عام، انه ما في شيء لو بده يطلع بعد بديل ال social media وبديل ال civil citizen journalist، ما في شيء مثل ال first hand reporting. يعني اللي بيروح على محل، انا كنت سوريا تحديدا عم غطيها صار لي سنة، من اول يوم صار بلشت عم غطيها، يعني 10 15 ساعة بالنهار قاعدة قدام كمبيوتري عم بحكي مع activist، عندي مصادر بكل المحلات، عم بحكي مع كل الاطراف، عم تجيني data fresh من الارض من كذا محل، صور كثير بلشت تتحسن مع الوقت. كل هو المحل واسبوع قضيته بشمال سوريا عطاني فهم حقيقي للارض، فهم حقيقي للبيئة، للبيئات الموجودة هونيك، بخليني لحد اليوم بعد كل التغير اللي صار على الارض بسوريا، بعد انها صارت محل انا مستحيل اقدر فوت عليه بالوضع الحالي، افهم الارض الحقيقية، الناس الحقيقيين الموجودين هونيك. اللي انا بعمله واللي انا مؤمنة فيه انه كل الحكي اللي عم بيصير حاليا على قيمة الصحافة التقليدية ما في شيء رح يقدر يغطي محلها، لانه بقوانينها الصارمة، بقوانينها بال values تبعولها. شو ما صار نقاشات حول انه هلا حرية المعلومات، وفي قيود لها علاقة بال neutrality، نورا حكيت عنها، بال credibility تبعيتنا، ب all sides of the conflict. هاي اشياء شو ما صار ما رح يتغير وما رح تتغير ضرورتها، اهم اكثر شيء، وهذا الشيء عم يبين علينا مع الوقت اللي عم مع الوقت اللي عم بيصير، مع الوقت اللي عم بيمرق. صار في يمكن انفتاح المجتمعات العربية على الرغم من سواد الصورة اليوم اطلق طاقات مخيفة بكل المحلات، عم تطلع ناس عم بتجرب. انا خوفي انه الناس اللي بلشت citizen journalist وبلشت كثير عندها قناعات بالشيء اللي عم تعمله، كثير بسرعة عم تروح على البروباغندا، وبروباغندا بمنطلقاتها لاسباب ethical ولاسباب انه معهم حق ولا، بس فعلا عم نبلش وبسرعة كمان. يعني الاشياء اللي كانت تاخذ يمكن عقود ليبين اثرها على شيء مهم للمجتمعات مثل الصحافة، عم يبين بسرعة كثير قديش الضرر منه عم بيكون كبير. أنا شخصيا لقيت من تجربتي الشيء اللي صار معي بسوريا ذكروا علي إنه أنا دفعت ثمن إني أنا رحت، مع إنه أنا من أول يوم بالثورة بسوريا وأنا اعتبرت ثورة وكنت منحازة للثورة للأخير بصفتي الخاصة، بس لما رحت أشتغل وشفت شيء، كان أول أيامات جبهة النصرة وداعش، طلعت قلت إنه في صحيح على الأرض في اجواء اسلمه وتشدد بلشت على اطراف وطلعت فتوى قتل ضدي من سوريا، يعني من الناس اللي انا معهم بفريقهم السياسي، وطلعت تهريب من سوريا باخرتها، لانه ال social media كمان شيء عم نضطر نحن كصحفيين على الارض ما بقى وي كانت كنترول السيفتي تبعيتنا. يعني اذا انا I don't tweet وين انا، في مليون حدا حدي can tweet انا وين موجودة، والصحفيين صاروا مطلوب. يعني انه اللي عم جرب اقوله انه قناعاتنا الشخصية، ارائنا الشخصية ما خلينا نعمل compromise على الشيء اللي هو انا لإلي بكون صحفية مؤمنة بقديش مهم، مش لانه it's funky، لانه فعلا ما في مجتمع رح يقدر يحاسب حاله، يحسن حاله اذا ما في حدا عم بيعمل reporting ل stories. ال stories الحقيقيين، انا رحت على مناطق الحروب لما غطي الحرب، لغطي ال non war dimension of حرب. في ناس عايشين بهالمحلات عندهم قصص، عندهم اسماء، عندهم يعني اذا بعدني شوي مؤمنة بشيء بعد كل شيء شفناه وسمعناه، مؤمنة بقيم بشرية، هو من الاشياء اللي ما بتبين بالحرب، اللي ما وراء او حد الحرب، الناس العاديين اللي هن majority، اللي هن silent majority، لانه الكاميرا بتحب السلاح وبتحب الاكشن وبتحب العجقه وبتحب الناس فعلا. وحتى انا كصحفيه على الارض بعرف انه لما بعمل تقرير فيه اكشن بمحطتي رح يطلع prime time وينعاد 40 مرة ويعمل عمل برومو عليه. لما ببعث قصة انسانيه مش رح تلاقي نفس ال attention، او يمكن بدي اقتل حالي لحتى تطلع على الهواء. وكمان عندها مليون اعتبار. اللي بهال introduction كنت حابة اقوله، طبعا بعدين فينا نرجع ناخذ ونعطي، انه للناس اللي بعتقد ما في اجوبه، يعني بعتقد نحن بمرحلة مش بس عربية، internationally، لانه عم تتغير ال industry كثير. في ال values الاساسيين اللي بعدهم مثل ما هن ما تغيروا، بعده بدنا نروح نغطي القصص اللي لازم حدا يغطيها وحدا يقولها، ولازم الناس يعني فعلا شيء كمان قالته نورا، ال misery منه شيء جديد والحروب منها شيء جديد، والحرب اذا ما تغطت فيها تكون كانها ما صارت. يعني في مناطق فيها نزاعات عم تصير فيها اشياء اكثر من الاشياء اللي عم بتصير اليوم بسوريا او بالعراق او باليمن او، بس ما عم تتغطى، and doesn't exist، مش انه مش موجودة وعليه بدنا نضلنا نشوف يعني conflict داخلي و conflict مع المحطات طبعا اللي بنشتغل فيها. بس في drive، او انا بعتقد انه اذا يعني بهالحفله اللي هلا الادرينالين اللي طالع عند شباب اصغر، انه هن they know better لانه عندهم ال technology بين ايديهم، وفعلا ال technology شيء اساسي. يعني نحن تغير شغلنا وصار في سهولة حتى على مستوى محطاتنا. يعني اليوم نحن لانه في social media، لانه الخبر برا، whether محطاتنا بدها ولا ما بدها، they have to accommodate، وبدهم يعلوا السقف شوي. هلا طبعا اخر سنة الاشياء رجعت لورا وما بقى عندنا مشاكل المحطات حتى تعترف بشكل علني انه هي المحطات جزء من معركتها كمان الميديا. so الاشياء فعلا مش سهلة. يمكن الانتقال من spot news لل in-depth، انا شخصيا هيدا كان حل بالنسبة لي، اني اطلع من spot news روح على ريبورتاج اللي هو فيه مساحة اكثر للواحد يخبر قصة اكبر ويتعرف هو كمان ويفهم عليها اكثر، ولانه كمان في قصص منيحة. يعني رغم كل شيء سوداوي عم بيصير، في قصص لها علاقة بال arts ولها علاقة بالثقافة عم تنمى. يعني ما كنت ما مبينة كل هالوقت، وهلا عم it's emerging، so there is something positive to report on. ما بدي اطول اكثر، حمرق الحكي للطفي وبعدين بنرجع للاسئلة. مرحبا. انا رح احكي عن نقطة حكت عنها عليا، اللي هي انا ليش بدي يعني كصحفي شو بدي اروح اغطي بهاي الحرب؟ ولا هو خلص عرس ورايحين على ليبيا ويلا بدنا نروح على ليبيا. هلا باي تغطيه ما في، هي حكت عليها قصص جانبيه، انا بسميها فعل ورد فعل، action و reaction. حاحكي حرب تموز، حكى معي ال desk، كنا احنا انا بشتغل كنت برويتر، تلفزيون رويتر. حكوا لي عن منافسنا كان بيعمل بث مباشر للقصف الاسرائيلي. فاحنا صورنا، بدهم يعني اضل طول اليوم اصور اسرائيل بتقصف، بس okay fine. يعني بالنسبة لي كان دخلت بنقاش مع المحرر انه هذا اكشن، انا اللي بهمني رده الفعل، اللي بهمني اشوف افرجي العالم كيف الناس بتهرب او في شو الجرحى او يعني الفعل مهم اني اغطيه، انه في قصف او في واحد عم بيطلق النار، بس هاي الرصاصة اللي اطلقت وين راحت؟ او هاي القذيفه في جريح او في بيت تدمر او يعني في ردة فعل لهذا الحكي اللي صار. واتوقع دائما انه انا كصحفي وين بدي اركز ثقلي بالتغطيه التلفزيونية، خلينا احكي بحدد الاجندة تاعتي، مش الاجندة اللي انا بدي احكيه للعالم. هل انا يعني بس بدي احط هالكاميرا والتقرير تبعي انه كله اطلاق نار اطلاق نار قذائف مسلحين، طب والناس وينهم بتقريري؟ يعني العنصر الانساني وينه بهالتقرير؟ هلا ممكن لحظة اكشن يكون لها رده فعل عالمي، يعني كلنا بنتذكر الانتفاضة الثانية محمد الدرة، هاي لحظة اكشن نفسه يعني اطلاق نار وكان لها رده فعل كبير، بس برضه بنفس الوقت ردة الفعل لها دور. يعني هلا علي حكت مرات يعني بنصارع انه نحط الصورة الإنسانية على التلفزيون. بتذكر بحرب تموز قعدنا بملجأ لمدة 3-4 ساعات أنا والمصور، بس بدنا لقطة الطفل لما تنزل القذيفة عبارة عن ثانيتين كيف بده ينقص، فقعدنا 3 ساعات ننطر بس يعني من بعيد نصور كيف النقزة هاي. ممكن الناس تشوفها انه يعني لشو متعب حالك يعني، بس اتوقع لها ردة فعل يعني ان كان يعني للمشاهد العربي او الغربي انه نشوف ردة الفعل هاي يعني على الطفل او على المرأة. أو كان عندي تجربة أخيرة السنة بالعراق لما صار قصة اليزيديين وداعش حاصروهم جبل سنجار، فكنا اول فريق بيطلع بهليكوبتر بينزل على الجبل نفسه، احنا عم نسمع انه انخطفوا نساء انخطفت ماشي الحال، في فيديوهات اونلاين داعش بتعمل كذا، بس بدنا نشوف، بدنا نعمل reporting عن جد شو عم بيصير مع هدول العالم. نزلنا على الجبل، طلعنا معنا، انتقدنا انه لما طلعنا بالهليكوبتر في بال social media انه انا اخذت محل ممكن طفل او عائلة، بس هذا جزء من شغلي. لو انا ما رجعت على الاربيل ابث المواد مش رح تطلع هاي الصورة. هلا بعدها صار في تدخل بريطاني مثلا عسكري او كذا، هذا موضوع اخر، هل انا مع التدخل او ضد، بس ولكن صار في تحرك دولي مشان هاي الفئة اللي حوصرت. هلا كمان لما اكون انا بوسط اي صراع، اي صراع هو معقد، حتى الصراع حول ازمة الزبالة بلبنان هو معقد مش سهل يعني حدا يفهمه. هو يعني الارهابي بالنسبة لك هو مقاتل حرية لغيرك، فبدك تكون حاطط هاي في وقت ما كان اليسار ارهاب وجهه نظر اعلام غربي، كان هو مقاتل حرية بوجهه نظر اخر. لا نختلف ان المجرم مجرم اكيد وكذا. فلما تدخل على وسط صراع مثلا زي سوريا او العراق، اذا كان عندك وجهه نظر معينة حاول ابعدها شوي مشان ممكن تكون بوسط مؤيد للي انت بداخلك ضده، يعني ممكن يعتبروك اللي هو ارهابي بنظرك هو مقاتل حرية بالنسبة لي. فبدك تكون حريص كيف تتناول الخبر، وبضل همك اللي هو الانسان يعني اللي انت جاي تغطيه. كمان جزء من شو بدي اعمل لو شفت انا حدا بده مساعدتي. كان في عندنا هلا كمان نقاش حول لما صارت القوارب تروح الناس تهرب البحر المتوسط انه تروح على اوروبا. اول ما صارت قبل اول السنة هاي شو بدنا نعمل؟ فقررنا نستاجر قارب شخصي، يعني احنا كتلفزيون نستاجر قارب ونطلع على البحر ندور عليهم قبل ما يصيروا ياخذونا القوارب القارب. بعدين دخلنا بدايلما انه شو لو احنا اخذنا قارب ولقينا قارب وعم بغرق؟ هل نقدر نطلعهم ونغرق احنا؟ مشان عددهم رح يكونوا عادة اللاجئين المهاجرين بيجوا بيضربوا. طيب خلينا نجيب قارب اكبر، خلينا نجيب دكاترة ومسعفين معنا. صرنا بدايلما انه اخر شيء اضطرينا نلغي المشروع مشان انا شو بدي اعمل بهيك حاله اذا شفت بحرب او بصراع واحد بده مساعدتي، شو شو لازم اعمل؟ فبتذكر شو اسمه ال photographer كيفن كارتر اللي عمل صوره مع الولد مع النساء. اخر شيء هستر يعني ما وهي خطر علينا احنا كصحفيين، مشان انت ما بتحس يعني انا ما بحس بال impact، مرات بعمل isolation لكل مشاعري وكل شيء وبطلع على صراع. طيب ولما بس بعدين بكتشف، طبعا كل انسان بيعبر لما يرجع كثير تطلع منه اللي هو نحكي العوارض الانسحابيه للي شافه او لكذا، ممكن بحياته الشخصية، ممكن بتصرفاته، ممكن يشرب اكثر، ممكن يعمل اي شيء يعني يأذي نفسه، بس مشان هو ما. مرات انا بحب يعني انا من نوعية اللي ممكن اعبر اون يعني على الارض عن مشاعري، يعني ممكن ابكي، ممكن اصرخ، ممكن ادخل على غرفتي، وممكن تكون شيء صحي الي، يعني انه ما بدي اخليها تتخزن، خصوصا انه هذا شغلي بدي اضل اكمله. ف وبضل هذا هو يعني I think انه مراسل الحرب، يعني المراسل الناجح، الصحفي الناجح بشكل عام، هو اللي بحط الانسان امام عيونه قبل اي شيء. وفي السياسة مليون وجهه نظر راح تكون، ومليون مرة ثانية اللي هون صح هون غلط، ما بعرف مين صح مين غلط، انا بنقل بحكي، والناس بتحدد، والصح راح يصير يعني بالاخر. بس شفنا من كلام المراسلين انه في كثير اشياء لازم الصحافي يركز عليها، القيم المهنية اللي حكيت عنها عليا، العنصر الانساني اللي بعتقد كلنا حكينا عنه، تنافس، فهم القضية على الارض باختلاف من المدراء اللي قاعدين بمكاتبهم ال air condition. قبل ما نفتح المنبر للأسئلة، بدي أعمل نقطة واحدة بس، إنه الصحافي اللي بيروح بيشوف بعينه، مرات بيشوف أشياء مختلفة عن ال editor اللي قاعد بأبو ظبي أو ببيروت بمكتب وعم يشرب اسبريسو. ما تخافوا إنه تصروا عليهم مثل ما لطفي اعترض عن نوعية ال coverage بده يعملها، ما تخافوا تقولوا لهم انتم شو شفتوا وكيف انه ال perspective بيختلف على الارض من اللي هن الفكرة اللي بعتوكم فيها انه غطي لنا الطيران الاسرائيلي وانتم بتشوفوا شيء ثاني، ما تخافوا انه تبرزوا انه في اشياء اهم عم بتصير. هيدا دائما في صراع بين ال management والصحافة على الارض. Anyway رح يكون في كثير اسئلة، تفضل. المواقف اللي بتحكي انه مثلا الصحفي لازم يكون انسان، ومثلا لازم يكون ملتزم بمهنيته وحياديته. حضرتك ذكرت مثال، والدكتور جاد في احدى محاضراته ذكر مثال لما وصلوا الصحفيين اول ناس على حرب تموز على الجنوب، وكانوا في حيره انه هل يسعفوا الجرحى في الميدان ولا يلتقطوا صور للاطفال والامور هذه. القضية الثانية، زملائي كانوا في دورة في السويد مع الجيش السويدي وانوضعوا في اختبار انه باشتباك مسلح. هل الصحفي بهاي الحالة الأولوية انه يدافع عن نفسه مثلا ويحمي نفسه، ولا الأولوية تكون لالتقاط الصور؟ هذه قضية. القضية الثانية انه في الفترة الأخيرة عم بيضطر الإعلام انه ينشر، يتجاوز الأخلاقيات وينشر صور مؤلمة جدا. على عكس ما احنا اخذنا في الصحافة انه من اخلاقيات انه لازم ما ننشر صور بتجرح مشاعر الجمهور او بتاثر على انسانيتهم. عم نلاحظ انه الاعلام عم يضطر ينشر جرائم داعش حتى انه يعني يرسخ انه داعش اجرام مثلا، مع انه في صور كثير مؤلمة عم تنشر. في حرب غزة نفس المعادلة كانت، انه اضطر الصحافي الفلسطيني انه ينشر صور الاطفال مع انها صور مؤلمة. فوين الصح هون؟ انه هل لازم نلتزم بالاخلاقيات كصحفيين وانه نكون مقيدين في نقل الصورة من الميدان، ولا انه الواحد يتبع الحدث الانساني عنده؟ شكرا. خليني انا جاوب، ولازم كل واحد منكم عنده remark يعمله. طبعا اذا حياتك بخطر انت مسؤوليتك انه تحمي حالك تجاه جريدتك، تجاه محطة التلفزيون، تجاه أهلك، تجاه عائلتك. طبعا إذا بتقدر تاخذ الصورة قبل ما تروح هيدا شيء منيح، بس إذا مش قادر لازم تخلص حياتك. هيدي there is no question about it، ما عم اقول لك تكون جبان، بس ما عم اقول لك تكون مجنون. بعدين اخلاقيات الصور المؤلمة، في شيء اسمه ذوق، يعني طبعا لازم تنقلوا الحقيقة مثل ما هي، بس في صور مرات مثلا بتخليك تراجع من هيدا. لازم المحرر بيبقى قاعد يقرر انه قديش ال spectator بيقدر يتحمل. في مثلا بيقولوا بنشرة الأخبار انتبهوا في صور مؤلمة، حتى إذا واحد ما قادر يتفرج. بالجريدة ما عندك نفس يا بتنشرها يا ما بتنشرها. وفي أخلاقية، في مثل norm إنه الأشياء اللي كثير بتبين، يعني لازم تبين حدة الأذى اللي صار، بس مش ضروري يعني تخلي الناس تقرف من الصور يكبوا الجريدة على جنب. يعني it's a balance. Please عليا او حدا. لا، بالنسبة لل priority تبع، يعني ما في ولا قصة بالعالم هي 101، ولا قصة بالعالم تسوى حياة اي صحفي. اكيد في measures يتعلمهم الواحد ليحمي حاله ويقدر، هي الفكرة الاساسية انك تقدر الخطر، بس يكون في خطر حقيقي اكيد ال priority لحياتك اكيد، لانه في مليون قصة بعد بدها تجي، مش رح يوقف شيء عند اخر صوره بدك تاخذها قبل ما بعيد الشر تموت. يعني بالنسبة لنشر الصور بعتقد في debate طويلة عريضة عم بتصير هلا على هذا الموضوع. انا شخصيا ذكرت داعش، انا مني مع ترويج لداعش، يعني داعش عم تعمل جهد خرافي بال production تبع افلامها، مني ابدا مع نجي نعمل لها نحن زيادة تصير viral اكثر. انا مع انه نتناول descriptively، يعني تنوصف شو في بالهيدا، ونجيب ناس اذكياء يفسروها ويخلقوا نوع من النقاش على ليه عم ينعمل هالشيء وكيف عم ينعمل وتقييمها من دون نشرها بشكل ترويجها، من دون الترويج لها. شغله ثانية بقصة الصور، في احترام لحرمات الناس، لما بتطلع صور اطفال بوجوههم وعشوي حيقولوا لنا اسمائهم، هيدا ممنوع. يعني في بشرية مش كرمال يعني حق المعرفة وحق الهيدا بتصير منهمش انسانيتنا لدرجة انه اولاد صغار نفرجي وجوههم عم يغتصبوا او مشقفين. يعني بالمطلق لازم يكون احترام الحرمة الانسانية، يعني مش قابل للنقاش. في طرق لانه ينعمل تغطيه، لانه وانا برايي الكلمات ممكن، يعني اذا هالقد مهم الخبر بذات نفسه اللي حملته هالصورة، ممكن جدا وصفه، يعني الناس تعرف تكتب text توصف شو فيها الصورة، وهو اخف وطأة على يعني معلومة توصل، بس مش ضروري الصورة باذاها كله يوصل. تفضل. بخصوص الصور اليوم في عندنا فوضى طويلة عريضة، لانه نحن اليوم مش بس تلفزيون، سابقا كان في تلفزيون غير عن محطات، اليوم في عندنا social media. انا يعني كثير اليوم عم بحكي عن ال social media، لانه ال social media isn't anymore an afterthought. ال social media اليوم هو الاساس، ونحن اي planning عم نعمله، اي تفكير عم نعمله، اي شيء عم نعمله we are taking in consideration social media. ف وداعش is taking in consideration social media and they are taking this in consideration seriously. عم يشتغلوا بشكل كثير كبير على ايصال الصور. هلا اليوم اخترنا نحن بالتلفزيونات نحط الصور، ما اخترنا، ما بعرف اساسا نسبه مشاهده التلفزيونات بالمقارنة مع متابعه ال social media مين اقوى؟ بتصور لازم حدا يعمل دراسة عن هذا الموضوع، قديش الناس بتعتمد على شو بالضبط لتروح تاخذ الخبر تبعها والصورة تاعيتها. فهذا الموضوع بتصور يعني شائك جدا. اما فيما يتعلق بالمعايير، فظني بانه نحن من 4 سنين او 5 سنين نشتغل بالميديا بلا معايير، ما في معايير، كل واحد عم بيركب معايير على ذوقه. هيدي مسالة الطرابيش، تركيب طرابيش. هلا انا بظبطها بهذا الشكل عشان فوتها ضمن ال guidelines، بس هي منا ضمن ال guidelines. وهذا الموضوع اعتقد ينسحب على معظم الاعلام العربي. اشك انه في قناة عربية اليوم عم تشتغل ضمن guidelines احترافي بيشبه الشيء اللي انتم عم تتعلموه او نحن اللي تعلمناه او اللي تدربنا عليه او شو ما بدكم. هذا له علاقة بالصور، له علاقة باظهار الناس بوجوهها مش بوجوهها، هذه التفاصيل اعتقد خرجنا عنها بشكل كلي. هلا اليوم حتى طريقه صياغة الخبر، حتى طريقه العمل على زوايا التقارير اختلفت بشكل كلي، وهذا الموضوع عم يضربنا نحن كصحفيين. يعني نحن هلا كل واحد منا مزبوط عنده وجهه نظر، لكن بنهاية المطاف نحن الصحافة مهنتنا، يعني الصحافة هي الشيء اللي نحن نشعر اليه بالانتماء اكثر من اي شيء اخر، لانه هي اللي عم تطعمينا. يعني بغض النظر اذا هلا بنحكي نحن عناوين عامة، بس هيدي وظيفتنا، شغلتنا. فلما عم يضربوا لنا مهنتنا عم يضربونا. عشان هيك نحن اعتقد انه كمان بحاجة قدر الامكان نعرف كيف نتحايل على ال editors لنا وعلى اصحاب القنوات وعلى عم بيدفعوا للقنوات، لانه اخر شيء رح نصير بلا شغل. يعني في رح يصيروا ياخذوا التقارير عن ال social media ويزتوها على التلفزيون. بالنسبة لموضوع السلاح اللي طرحته وسالت عنه، انا شخصيا عم بحكي ارى بانه المراسل يقتل بس ما يحمل سلاح. هذه وجهه نظري الشخصية وانا مسؤول عنها، ويمكن يوم ما تصير معي، بس انا مع انه المراسل يقتل على الارض بس ما يحمل سلاح ويدافع عن يقوس. يعني لانه لحظة للمراسل بده يحمل سلاح ويقوس انتهى. في عندك شيء بدك تقوله؟ بس بالنسبة للمعايير، الصور اللي بتطلع على التلفزيونات، اكيد احنا يعني خصوصا اخر يعني بالضبط من 2011 يعني شفنا فيها بلاوي على التلفزيون عم نشوف، خصوصا بالوطن العربي. بدي احكي عن كيف المعايير بتختلف بالغرب، مشان يعني مثلا ببريطانيا في regulations صارمة بهاي الشغلة. بتذكر يوم اللي هي في نقاش طويل صار يوم طلعت صور اعدام صدام حسين. استعملت الصور فقط لانه الخبر هو كان الشخص نفسه، انه كان لازم تستعمل الصور، يعني القيمة الخبرية للصورة كانت هو اعدام هذا الشخص، وتم لحظة ما شنقوه نفسا توقفت الصورة. بس هاي بتذكر يعني بتلفزيون رويتر كانت المرة الوحيدة اللي بنستعمل صور اعدام، وكانت تختلف عن كل الحالات. يعني عادة لا يمكن يحطوا صوره اعدام او قطع راس او اي شيء زي هيك، ولكن هاي الحالة الوحيدة اللي بتذكر كانت مخالفة مشان الشخص، يعني الخبر كان أهمية الشخص، أهمية الشخص، أهمية الخبر، أهمية الحدث، أهمية الحدث يعني الاتصال. والشغلة الثانية هو سأل عنها ما جاوبناها، اللي هي إذا شفت حدا بده مساعدة قدامي، إذا أنت بتعمل شغلك أيضا كمصور صحفي أو كصحفي و reporting، صار انفجار أو كذا، إذا ما في أي حدا آخر في المكان وأنت تقدر تنقذ حياة، طبعا انقذ الحياة. بس إذا في حدا ثاني زي ما بيحكوا هذا بيصور والناس بتموت، في سيارات إسعاف عم تيجي، مسعفين عم بيشيلوا، it's fine، focus على شغلك، تعمل يعني مهمتك مقدسة بهيك حالة من الواقع. بس إذا ما في حدا غيرك أكيد 100% ارمي الكاميرا وساعد البني آدم. بدي أعطي نقطة واحدة بس بخصوص الصور. ما بعرف كم واحد منكم بيتذكر إنه مثل هالوقت انعدم جيمس فولي اللي كان صحافي، وطبعا داعش حطوا الفيديو تبع قطع رأسه على ال social networks. أهله اليوم عاملين بدهم مثل حركة مضادة، قالوا إنه نحن ما بدنا نحط على ال social media الفيلم تبع قطع رأس ابنها، حطوا صورته، وطلبوا من كل شيء في ناس بال social media انه يورجوا صورته هو وحي. بقى يعني مع انه عم تستغل المنابر ال social citizen media، في الواحد ياخذ موقف اخلاقي ضد ايه، ضد البشاعه تبعت صور اللعب. تفضلي. أنا أنس الكردي، صحفي سوريا، أنا من سوريا، وأحد اللي مسؤولين عن التغطية الصحفية لصحيفة الوطن السورية لل4 سنين الماضية للشأن السوري. كنتوا عم تحكوا عن تجاربكم، أنا حابب شارك تجربتي. بسوريا صار في الضربة الكيماوية مثل ما بنتذكر كلياتنا، بغض النظر مين قام أو مين ما قام، كله اعترف إنه في ضربة كيماوية. تناقش الموضوع من وجهة نظر الحكومة ضربت، الأمريكان راح يردوا على الضربة، لا ما ضربت، مين ضرب، إلى آخره. اللي ما تناقش حقيقة وما نقل هو الفوضى اللي صارت في ذاك اليوم 20/8/2003، على موعد قريب جدا منه. اللي صار إنه أنت بدك تتخيل حالك إنك أنت كنت صحفي هنيك، شوف شو صار، فوضى، ما في قدامك خيار انك ما تصور، بدك تصور، لانه اللي عم تصورهم هدول هن الصور اللي انت عم تصورها هي الصور اللي رح تثبت حياة شخص او وفاته. اللي ما تناقش بهذيك اليوم هو انه هدول هي التجربة لازم كان كل الناس تعرفها، لانه رح ممكن تتكرر بغير مناطق، فانت اذا عرفت التجربة هي وعرفت تعمل تقرير صحيح عنها رح تتلافى الموضوع بالمراحل القادمة. فوضى هائلة ممكن يعني نحكي عن اللي صار بهذاك اليوم، عن انحطاط المعايير الصحفية. وقت بيموت صحفي بسوريا اسمه ثائر العجلاني، هو مراسل ميداني لصحيفة الوطن والشام FM، والقنوات الاعلامية تتعامل معه اما على انه شهيد او على انه عميل للنظام. هذا هو الانحطاط الصحافي اللي نحن عم نواجهه بسوريا خاصة، لانه كثير عم نشوف هذا الموضوع. شكرا لك. شو السؤال؟ انا ما عندي سؤال. انا عندي تعليق. انا عندي لو سمحت، اول شيء شغلتين. بالنسبة للضربه الكيماوية ما صار نقاش، بعتقد انه صار نقاش، يعني ما اجى ردود فعل كما يجب. إيه بس انسانيه، طلع افلام، في ناس صورت، طلع افلام عرضت بالسينما وراحت مهرجانات، طلع كثير صور كانت صور مؤلمة. الاساسي هون بده ينقال انه الصحافة ممنوعة تفوت على سوريا وتغطي هيدا الصحافة الغير سورية. كان الاتكال بشكل كامل على ال activists اللي عطوا صور واللي اتخذت، يعني بهاي المرحلة كان بعتذر يعني هلا مرق وقت عليها، بس صار كثير حكي، ما صار بعدين اللي لازم يتكفى ما صار لاسباب سياسية، بس صار، يعني مش انه ما كانت تفصيل، يعني كانت شيء تم تداوله بالاعلام التقليدي وبالاعلام ال social media بشكل كثير كبير، وطلع كثير صور، يعني طلع صور ومزبوط ما كان في صحفيين لانه ممنوع فوتي للصحفيين. بالنسبة للصحفي ثائر العجلاني الله يرحمه هلا، بس ثائر العجلاني ظهر بلابس ثيابه العسكرية وماسك سلاح باكثر من محل، اذا في ناس ما اعتبرته شهيد واعتبرته مقاتل مش شهيد صحافي، هو ظهر لا لابس ثياب ماسك. هلا بعده زميلنا انه ما في يكون صحفي ولابس ثياب عسكرية وماسك سلاح، يعني بالنسبة لي على الاقل. يعني ما بعرف، ما شايف صور ماسك سلاح، مش عم بقوص بس ماسك سلاح على على صفحته على فيسبوك. صفحته الشخصية؟ ليك بتعرف احسن شيء، يعني ما بدي فوت بهذا، على صفحته الشخصية لابس military يعني مع الجنود. هو بيلبس عسكري لانه نحن معظم الصحفيين عندنا بيلبسوا نفس اللباس، لانه الدرع وهيك ما في تمويل عندنا. لا الدرع والهيك، فهو لا درع عسكري بيلبسوه نفس درع الجيش، يعني انه نحن ما عندنا مصاري، يعني ما بيمولوا له يشتري درع والله. بس يعني بعتقد يعني البدلة العسكرية تبع فريق مقاومة. ليش ماسك سلاح؟ بس ما انا ماسك سلاح، انا بعرفه كثير يعني ليك خلينا يعني هلا بس انه بعتقد حتى البدلة العسكرية لفريق مقاتل يعني تخلي الواحد يكون طرف على القليل. هي نفسها. بس معلش تعليق صغير، انا ثائر العجلاني صديقي الله يرحمه. ثائر اشتغلت انا وياه بال 2012 بسوريا، ودخلت انا وياه على اكثر من محل. دخلت انا وياه على مناطق للمعارضه، دخلت انا وياه مناطق للنظام. كانت المرة الوحيدة اللي انا رحت فيها وقتها على سوريا على دمشق لاعمل تغطيه، وللامانة انا طلبت انه لا اكون مع الجيش السوري ولا اكون مع المعارضة، يعني طلبت من قناتي انا ما رح اكون مع الجيش السوري ولا نفس الوقت رح اكون، لانه المعارضة كمان مش رح تقبلني يعني بالاخر. فرحنا انا وثائر، فتنا على الحجر الاسود، فتنا على التضامن، فتنا على مخيم فلسطين، شاركنا مع بعض لما صارت الضربة بمخيم اليرموك وصار التشييع، كان معي بالتقرير وهو ظاهر معي حتى بالتقرير. ثائر بس يعني هي مجرد كلمة هلا توفى، صحافي شجاع، صح عنده وجهه نظر وهو للاخر بوجهه نظره، لكن انا بشهد له هو صحافي شجاع. انا بس كمان حابب اول شيء شغلتين على شغله، اول شيء الضربة الكيماوية. عندنا مشكلة بالمنطقة هلا عم بيصير عندنا limited access، يعني هلا بتيجي بتحكي لي صار شيء بالموصل، شو بدي اعمل؟ شو عن جد شو بدي اعمل؟ يعني غير ال social media شو بدي اعمل؟ في عندي limited access او بالرقه او حتى بدمشق، يعني انا ممنوع ادخل دمشق، شو بدي اعمل؟ شو يعني المشكلة؟ صارت الضربة الكيماوية، انا مثلا كتلفزيون كان عندنا من حسن الحظ مراسل بيحكي انجليزي سوري موجود بالمنطقة، عملنا تغطيه جيدة من ناحية مصداقيته عالية، نقل الواقع كما هو وعملنا جهدنا، يعني كانت اهم قصة بالعالم بهذاك الاسبوع. فما تتصور ولا تلفزيون عمل، يعني اي واحد بدور بتليفوناته يعني ممكن يحكي على كل التليفونات بالغوطه او يعمل كل ال contacts مشان ياخذ معلومة صغيرة عن اللي عم بيصير. وهذا بس هذا للاسف مع تطور الاعلام والتكنولوجيا عندنا مشكلة اللي هي خصوصا بالشرق الاوسط limited access. يعني ليبيا قدرنا ندخلها بال 2011، هلا بجوز عدد الصحفيين العرب او الغربيين بليبيا معدودين على الاصابع. نفس الشيء دول ثانية، اليمن، شو بعرف يعني كم صحفي راح على صنعاء او عدن خلال ال6 اشهر الماضية؟ معدودين، او بتروح ضمن الحكومة، يعني اي فريق بده ياخذك. فهاي مشكلة صعبة. بالنسبة للصحفيين القتلى، يعني الله يرحمهم جميعا، انا ما بحب دائما نعمل قصة، هو اي صحفي بيروح على منطقة حرب ممكن يصير معه شيء غلط وخلص، يعني ما بس حتى لما في عدم access، مثلا اليوم بالذات Amnesty International عامله تقرير عن ال communities بالغوطه، انه ما في اطباء، ما في مساعدات، الصحافة ما قادرة تفوت. بقى دور الصحفي مش بس انه يروح على الارض، اذا ما قادر يروح على الارض مسؤوليتكم مثلا انه تبرزوا هيك تقرير وتحكوا عنه. يعني ما لازم يصير في تعتيم على هيك قصص، قد ما صارت صعبة على الارض، الصحافي بيقدر يقضي واجبه بغير طرق. في بعد اسئلة؟ ايوه تفضل. في الست قبلك. ماكو مشكلة. اولا يعطيكم العافية، صراحة افادتكم كانت جدا مهمة وثريه بحكم انها من الميدان يعني، لكن بدها خلينا نقول انه وسائل الاعلام بتركيزها على العنف والحرب تغطيتها المستمرة اصبحت جزء من الازمة صراحة. وسائل الاعلام نفسها بتعميقها بالذات بالصراع باطراف بين الاطراف النزاع، واصبحت اطراف النزاع نفسها نجوم على الشاشات وكانهم استحوذوا من لعبه، يعني انه كل حد عايز يروج لفكرة لايديولوجيته عبر وسائل الاعلام. طيب دور المراسل الحربي، اذا احنا قلنا القصص اللي حكاها صراحة على الطفل اللي في الصومال والقصص الانسانية اللي بتحصل، لو المراسل اصبح يركز اكثر ما يركز على هاي القصص الانسانية، مش ممكن نغير او شوية نقلل من جرعة العنف اللي موجودة على الشاشات؟ صح، هي حكت المراسله قالت انه صعب جدا قصة انسانيه تلاقي طريقها للبث. الناس عادة بتبحث عن الاكشن، بتبحث عن هذا الشيء ده اللي لكن اذا المراسل ممكن يغير، السؤال هل المراسل ممكن يغير صوره هذه العنف ويركز على القصص الانسانية اكثر شيء؟ لانه الحرب كلها قبح، فبدل ان نركز على العنف اللي بتركز عليه اصلا التغطيات الاخبارية، يعني دور المراسل ممكن يركز اكثر على القصص الانسانية، وبالتالي لما احنا نسلط الضوء على هذا القبح بتهيألي ده ممكن على الاقل كجانب انساني، ما بعرف كيف ممكن يغير، بس بعتقد انه ممكن يركز او يسلط الضوء على انه الحرب ما فيهاش رابح ابدا، الرابح فيها خسران، لانه في طفل بيضيع، في مراة بتقتل او ام بتقتل واطفال بيشردوا. فالمراسل الحربي يقلل شوية من الجرعة بتاعت العنف اللي ممكن ينقلها، يركز اكثر ما يركز على القصة الانسانية. هل في امكانية ولا هذا صعب؟ نحن قلنا بالاول انه دور المراسل هو to humanize الجرحى والقتلى واللي عم يتاثروا بالحروب، يعني هذا من دور. وفي المراسل اذا ما قدر يوصل في هو وعم يحكي عن العنف يذكر انه في ناس عم تتاثر، يعني دائما من دور المراسل يعطي وجه انساني للمحنه ال communities عم يمرقوا فيها. بدي اضيف شيء هون، يعني مزبوط اللي انت عم تحكي المحطات بشكل عام، في شيء عندنا اسمه if it bleeds it leads، يعني الدم دائما اسهل انه يلاقوا طريقه للهواء او للصفحات الجرايد. يعني بالمقابل القصص فعلا صعب. والمشكلة الثانية كمان الكبيرة انه شغل الصحافة التقليدي مكلف مقارنة مع الموجود للمحطات كادارات، يعني ليبعثوك تعملي تقارير لها معنى بده وقت، والوقت luxury اغلبنا ما بقى عنا اياه، وبده مساحة على الهواء اللي هو كمان بالنتيجة مش سهل. زواليب بقلب المؤسسات للواحد يعمل الاشياء الثانية، بس بده يكون على الاساسي ال homework تبعه بده يكون ما في يعني بصراحة للواحد. يعني انا من تجربتي الخاصة اذا بدي اعمل شيء عن ايجابي ولا شيء عن اجتماعي ولا هيك، بدي يكون عامله حده اخذ expenses لاعمل شيء بهم، يعني هو اكثر كيف بنسميه بقدر بيعه اسهل، تسويقه للادارة وللهوى اسهل، وبعمل حده يعني بهدول بهال لانه كمان بالنتيجة ما في سفر وفي كلفه وفي كل شيء لتاخذي بدك تاخذي okay من المؤسسات، so بتلاقى مخارج، بس يعني زعبره شوي. يعني عادة هيك مواضيع لما نحن بدنا نطرحها طبعا هي مواضيع حلوة وبنشتغل عليها يعني، وهي بتعطي ال impact الاهم، لكن تخيل انه بال newsroom هيدي المواضيع بسموها ال light stories، هول الخفيف، هيدا هيك المازح الرواق. بس مآسي مش light. يعني ما يعني عادة بقول لك اليوم ما في اشتباكات، ما في طب روح شوف لك هيك شو قصة على الخفيف عملها، انه قصة على الخفيف يعني حدا عنده معاناة طويلة عريضة، عنده مصيبة طويلة عريضة، هذه القصة. عشان كده احنا الازمة وسائل الاعلام وسائل الاعلام ساديين للاسف. تفضل. شكرا جزيلا. طبعا انا فخور وسعيد جدا ان اواجه اعلاميين يعني حسب معلوماتي المتواضعة انه ويليام هوارد سنة 1886 هو يعمل لجريده تايمز البريطانية، هو اول مراسل حربي على واجه او عمل مهنة المراسله. طبعا بالوقت السابق ما كان في وسائل اتصال الكترونية حديثه انه الجنود او المقاتلين يستخدمون هذه الوسيلة، بالوقت وجدت يعني انا عملت مراسل حربي لوحده الوكالات العراقية، يعني وجدت ان اغلب القوات يملكون هواتف حديثه ذكية ويمكنهم تغطيه الاخبار من مواقع التواصل الاجتماعي، وهذه تكون اكثر مصداقية لان الخبر مو مثل ما احنا نقله من خلال وسائل الاتصال. في هسه احنا نعرف انه اغلب المؤسسات الاعلامية مؤسسات غير حيادية، كل مؤسسة لها سياستها خاصة تابعه لحزب معين، تابعه لقائد معين، فالمشاهد من يشاهد انه هاي القناة تابعه لهذا الحزب ما بتناسب اخبار يعتبرها غير صادقة. فانا اشوف يعني دور المراسل بعد ما انتبهت انه اغلب المقاتلين القوات انه ينقل الخبر على وسيلته، انا شنو شغلي بهذا الموضوع؟ انه هو يتابع الاخبار والناس اكثر مصداقية لخبره. زين مجرد انه اضطريت انه ابقى بالمنظمه بعد ما اطلع كمراسل حربي لانه اخباره اكثر مصداقية، طيب شنو رايكم بوجهه نظري الخاصة؟ شكرا جزيلا. لا يعني اليوم لما يكون في صحفيين مفترض يكون عندهم مصداقية حتى لو كانوا عم يشتغلوا بمؤسسات عندها وجهات نظر، كما قلت لك في نهاية المطاف انتمائهم اكثر للصحافة للمهنه. لا يمكن الاعتماد على مقاتل وهو ينقل الخبر ايا كان، ممكن يكون بيحترمه للمقاتل بحبه الى اخره، بس هو جزء من هذه المعركة. ثاني شيء يعني هذا المقاتل اذا قاعد عم بيلعب على الواتساب بعث لي اخبار، sorry بس ما بركي مات، اخر شيء يعني بده يركز شوي، بده يخفف شوي على الصور، وعم نشوف نحن بلبنان من يبرود ومن عرسال ومش عارف شو وكرتونات وحركات، يعني لا صارت القصة over. يعني الموضوع خي مقاتل عم بيقوس، خليه عم بيقوس، شو بده بهال تفهم علي، انا لانه مقفلة معي من الموضوع. شغلة الصحفيين ينقلوا، عشان هيك تتركوا الصحفيين ينقلوا هيدي الامور، لانه اليوم خبرية انه كل واحد صار مراسل، كل واحد صار صحافي، عم بحكي على موضوع وسائل التواصل الاجتماعي، عم تعمل نوع من الفوضى المنة طبيعية، فوضى الاخبار اليوم، كمية الاشاعات الموجودة عندنا شيء منه طبيعي، وكل واحد بركب لك الاشاعة، والحلو كثير انه كل واحد صار يعرف يكتب خبر مضبوط مرتب، ليجيب لك اياه رويترز بتقول كذا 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 كذا، او نقل عن وسائل اعلام اسرائيلية او اجنبية. نلاقي كمية التدليس والتزوير اللي عم بتصير عندنا بمجتمعاتنا من خلال وسائل الاعلام التواصل الاجتماعي عم تعمل اشياء معينة تصير مسلمات. هيلاري كلينتون كتبت انه امريكا اسست داعش، انه يا اخي في شيء common sense كمان، في common sense بالموضوع. على فكرة هيدا شايف فيديو هي عم تقول هذا الشيء. اللي هي شو؟ انت لا فيديو اللي فيديو هي عم تحكي، عم تقول لا، هي اللي حكيته ب hearing بالكونغرس، كانت عم تحكي عن شيء معين يعني context مختلف، مش هذه وجهه نظر. انا شفته من اول يعني okay، على راسي موضوع ثاني هذا. Please، سؤال ورا. انا عندي اول شيء، اسمحوا لي بس على ادارة الندوة شوي، ما في نسال سؤال اربعة يجاوبوا عليه، يتوجه السؤال لشخص محدد يعني. تفضل. أنا عندي سؤال للأستاذ علي هاشم وللست عليا. أستاذ علي، استعملت كلمة فرصة أكثر من محل، إنه لو عندي فرصة، صح لي فرصة أغطي حرب، وسنحت لي فرصة إني أغطي حرب. الوقت نفسه وصفتها إنه منا نزهة وقد تكون مدمرة ولها عواقب. كيف عم تجمع بين الاثنين؟ والفرصة عادة يركض وراها الواحد يعني. سؤال للست عليا، قالت المهم أن نقول الحقيقة ولو كانت مخالفة لقناعاتنا. ورد هيك شيء بالكلام. مش على مزاج قناعاتنا. ايه، على قد ايه برأيك في عندنا صحافة عربية تقول الحقيقة ولو كانت مخالفة للقناعات على مستوى الصحفيين وعلى مستوى وسائل الإعلام أيضا؟ شكرا. هلا انا قلت لو سنحت، لا لا انا سنحت لي وخلص يعني. لو سنحت فرصة ثانية. ايه طبعا. هلا بالنهاية التعبير غير مش مقصود بالاستخدام المفردي بهذا الشكل لانه انا قاصدها، بس بنهاية المطاف في فرصة. نعم، الصحافي عندما يذهب لتغطيه الحرب بغض النظر عن انه كل اللي قلت لك اياهم قبل بده يحط حاله بموضع خطر وامكانية ان ياتي قتيلا ام جريحا ام مخطوفا، وانه بده يحط عائلته كلياتها ب risk انه تضل عايشه بهذا القلق. نعم، هي فرصة للصحافي، لانه عادة بهكذا اماكن تصنع القصص يعني. اما في اماكن اخرى يعني انا بقول لك مثلا، بعطي مثال بسيط، من حوالي اسبوعين ثلاثة كنت عم غطي المحادثات النووية بفيينا. طبعا كثير مكان راقي ورواق، ما حسيت حالي فيه، ما ارتحت يعني، ما في شيء فعلا واحد يشعر انه عم يعمل قصة حقيقية. عم بينقل فلان حكي وفلان حكي وفي خبرية من هون وفي بتعمل مقابله مع وزير خارجية مع حدا، بس ما بتشعر باللي بتشعر فيه بال war zone. War zone مختلف تماما، وعشان هيك انا برايي الصحفيين المضبوطين، مش عم بقلل من اهمية، بس اللي بيكون مدعوك الدعك المضبوط على الارض. أنا بدي وافق إنه الدعك المضبوط على الأرض، لأنه وخاصة بموجة الصحفيين ال comprehensive اللي قاعدين ورا كمبيوترهم كل النهار. بالنسبة للشيء أنا كثير مؤمنة فيه لهيدا الشيء، أنا برأيي كأفراد على القليلة نحن يمكن ما بنقدر نأثر كثير لا على إداراتنا ولا حتى على جمهورنا، بس بالنتيجة أنا نزلت وشفت شيء وبنقله فعلا. يعني ذكرت اللي صار معي بسوريا، هيدا الشيء يمكن هيدا هو ال maximum اللي صار معي بالنسبة، يعني اكثر شيء كان لانه صارت قصة كبيرة عليه، بس هيدا الشيء كل يوم تقريبا بيصير معي. اللي اكثر شيء فيها تعمله ادارتي انها ما تطلعني على الهواء، وبتصير هيدا الشيء انه عم مش كثير الناس اللي بيقولوا، واكثر شيء فيه يعملوا الناس انهم يزعلوا مني، وكمان بيصير يعني فيهم يزعلوا مني. أنا مؤمنة إنه ال credibility تبعيتي صحفي ما بدها تنتهي بعد 3 سنين، أنا بدي حافظ على ال credibility تبعيتي وعلى مش على إيماني بصحافة بتنزل على الأرض بتشوف شو اللي عم تقوله. لو ما عجبني، أنا عم أقول لك اللي نقلته من سوريا ما كان عجبني، يعني كنت بتمنى الاقي شيء ثاني، بس لقيت شيء ما كنت فيني امرق من حده واعمل حالي ما شفته، كان مبلش وكنت مضطرة أحكي فيه وطلعت قلته على الهواء وماني ندمانة أبداً، يعني إنه كان الشيء الصح اللي أعمله بالمعايير اللي أنا فعلاً مؤمنة فيها، وبعدني صحفية بعد 16 سنة لأني مؤمنة فيها. وفيني وأنا متأكدة المؤسسات حتى الإدارات هو البشر، يعني مديرنا نتخانق معه اليوم نتصالح معه بكرة، منه حيط يعني. هلا هو كمان عنده مدير فوقه ومديره عنده مدير فوقه وفي ممول فوق الكل، بس مش هالقد جنود، يعني هي اخذ وعطي كل الوقت، اوقات بنربح اوقات بنخسر، بس اكيد في كثير ناس هيك، مش شوي، كثير ناس هيك. مين بده اسئلة؟ تفضل. تفضل. السلام عليكم. يعني امامي ثلاث تجارب. انا مشتغل بالصحافه اكثر من 25 سنة. كان جزء من عندها مراسل حربي، مو في صدد السؤال، التحدي الاخطر اللي يواجه المراسل الحربي انه يا مع يا ضد، كيف واجهت هذا التحدي؟ تعدد وجهات النظر. لا مع ولا ضد، صحفيين يعني على الارض. لا في تغطية، يعني تغطية الحرب في اوقات الحروب، الموضوع يختلف. الموضوع يختلف. انا بدي احكي لك، انا دخلت العراق ايام صدام حسين وفي system معين كان شغال، نفس الشيء بدمشق، نفس الشيء اذا رحت على الجانب الاخر، نفس الشيء بشمال كوريا، في نظام، في دولة حاطة مثلا او جيش عنده system، انت لما يعطوك فيزا او تاشيرة تدخل ما بتقدر تدخل من وسط مثلا دمشق تحكي منطلق، وانا بعرف صحفيين اجانب اصدقائي بيدخلوا على دمشق وبيعملوا في حد فاصل، يعني بدك تمشي عليه. هي tricky، هي صعبة، هي ال objectivity بلحظة الصراع صعبة، وزي ما حكيت لك اللي انت بتشوفه ارهابي غيرك عم يشوفه مقاتل حرية، والعكس بالعكس. فانت اتوقع اسلم حاله اللي هو نقل الواقع كما هو بدون ابداء اي وجهه نظر، ممكن وجهه النظر تخلي الشخصية ابقيها. خلينا نحكي اذا داعش، نيجي على الهاي، اذا داعش اجت حكت X مسموح لك تدخل الرقة وتعمل reporting من داخل الرقة. بالنسبة لاي صحفي وعندك امان، يعني ما مش رح نقطع راسك. لنفترض هاي، بالنسبة لاي صحفي هذا راح يكون سبب صحفي يعني مخيف، مين بيستحق، وصارت مع شخص يعني. بس نعرف قصة الصحفي الالماني اللي دخل الموصل صح، واخذ الضوء الاخضر بالضبط ابو بكر البغدادي، حكى كلام الغرب كله ما رضى عنه، بس هو اعطى يعني عمل نقل للي شافه. الموضوع هون يعني trick، احنا عندنا هلا فريق بشمال كوريا، يعني ما يعني هل بتقدر تطلع مراسلتنا في شمال هلا اللي دخلت شمال كوريا تطلع تحكي هذا رئيسهم شوي مضروب براسه مجنون يعني؟ طب ما هي بتنتهي يعني. نفس الوقت هي بدها تعمل حول، ممكن تعمل حول التعليم، ممكن تعمل حول الصحة، ممكن يعني هي يعني حول المجال، يعني الموضوع controversial، جدلي جدلي جدا ومش سهل. انا بدي بس اعرف تجربتكم كيف احيانا بهيك مواضع، مش بس فقط في تغطيه الحروب، حتى بالتغطيات العادية احيانا ال access بحد ذاته بيفتح مجال انه الانسان يقدر يعطي صوره من هذا المكان اللي هو موجود فيه، فبده يحاول انه يوازن. يعني انا قادر مثلا اطلع من مكان ما، لنقول مثل ما قال كوريا الشمالية، باعتبار بدناش نعطي امثلة تكون هلا عليها خلافات، لنقول مثلا كوريا الشمالية باعتبار حداش مع كوريا هلا المحرر يطلع على كوريا الشمالية انه بيحاول قدر الامكان انه طالما هو ماخذ هيدا ال access انه ينقل الصورة من هيدا البلد دون تحامل على النظام اللي موجود هونيك، بحيث انه ما يفتح العين عليه وبنفس الوقت يعطي الصورة عن اللي عم يحدث. إذا كنت أنت embedded مثلا بحرب، أنا مثلا صارت معي مؤخرا لما كنا في العراق، طلعنا مع الحشد الشعبي. لما تطلع مع الحشد الشعبي على معارك، لا شك أنت في مكان ما محكوم بالوضع المحيط فيك، حتى أنت عم تعمل stand up عم يسمعوك. فأنت أوتوماتيكيا بدك تحاول قدر الإمكان تفرغ كلامك من أي مضامين مرتبطة بموقف معين، لا تروح أكثر نحو توصيف الوقائع على الأرض. وبهيك ظروف أعتقد بأنه الميدان أغلب أكثر على الموقف بيكون، لأنه الوضع الميداني تم القصف كذا والدخول على هذه المنطقة وعملوا يعني توصيفي أكثر حتكون مما ستكون يعني عم تقدم موقف محدد. أنا بدي أعطي شوي بس خبرتي مختلفة عن الشباب، إنه أنا ولا مرة رحت على مناطق النظام، كل المناطق الحروب اللي رحت عليها رحت تهريب وهربانة وعم بتخبى وبعدين طلع شغلي، يعني روح اشتغل. المرة اللي طلعت live خربت الدنيا. بس رح أعطي آخر sorry آخر مثال. كنا بليبيا، أعطوني فيزا لطرابلس آخر أيام حكومة معمر أو نظام معمر. عمل شيء اسمه مليونيات، كل شوي يجيب مدينة مليونية دعم، يكون الأعداد بالمئات. التلفزيون الليبي مليون ليبي يتجمع، كل عدد سكان ليبيا 4 مليون، أنا يعني صعب الموضوع. الساحة الخضراء ايامها كانت. طيب شو بدنا نكتب؟ على ال website تاعنا وعلى التقرير تاعنا نحط مئات الليبيين مرات دخلوا بده يعني يذبحونا، ما نمزحش يعني، حكينا لهم نحسبها بالمتر square، يعني من وين اجيب هاي؟ وكانت من اصعب، يعني كانت اسهل على زملائنا اللي عم بيغطوا الجانب الثاني من عندنا، يعني كان في زي ما تحكي intimidation مخيف، ابتزاز من اخذوا باسبوراتنا، وكان في نوع من ال intimidation داخل طرابلس انه يلا شو بدكم تكتبوا عن هذا، يعني التعامل دائما مع انظمة او حكومات او مع الطرف الاخر صعب، بس في عندك دائما في gap هيك، فراغ معين اتوقع نقدر نطلع منه، واتوقع اذا سكر هذا الفراغ الاسلم الى الصحفي انه يغادر. بس تعليق صغير موضوع ليبيا كمان، لانه صار في معي قصة يعني حلو تنذكر. بليبيا انا كنت مع الجزيرة، وكنا عم يعني كنا اول فريق تقريبا من الجزيرة بيدخل على ليبيا لنغطي تقدم الثوار. ففي مكان ما انا كنت عم غطي جبهة اجدابيا، وبعدين طلعت على الهواء وقلت بانه الثوار تراجعوا بشكل كبير اليوم، ويعني قوات كتائب القذافي او قوات القذافي تقدمت. فالمفاجاه انه بلش اتصالات على المكتب محل ما كنا بعد ما رجعت، فبيقول لي ال producer شو عملت؟ عملت مصيبة اليوم، انت ضربت الجبهة. شو كيف ضربت الجبهة؟ انت ضربت الوضع المعنوي للثوار، كيف بتقول انه الثوار تراجعوا؟ انت بتقول انه صار في شيء تكتيكي ام كذا. يا اخي طب ما بدك تحكي الواقع كما هو. اقسم بالله قبل بيوم ما فيلم من ليبيا واحد قال لي كنا نسميك البوم. يا اخي شو بوم؟ قال لي ما انت بتقول انه تراجع الثوار. في مخرج، في مخرج. هلا الصحافي يمكن مش قادر يعبر الا عن وجهه نظر اللي هو شايفها، يمكن محدود، ما قادر يشوف شيء ثاني. دور الصحافي انه يبلغ المحرر او انه انا عندي هاي وجهه النظر بس اللي رح اقدر اكتب عنها او احكي عنها. المحرر اللي بال head office او ال anchor هو دوره يعطي الوجهات الاخرى، يعني بيقول انه مراسلنا بالغوطه قال كذا كذا كذا، مراسلنا بالشام عم في متحدث باسم الحكومة قال كذا. يعني بضل ال outlet، يعني الجريدة او شركة التلفزيون بتقدر تعمل balance. كنا نحط احنا note انه مثلا اكون بمكان معين، انه فريقنا مثلا دولة شمال كله ياخذينا مشان نضرب، لا لا مشان نهرب، بديش انه يعمل الفريق الصحفي تحت مراقبة النظام. يعني نعمل تحت مراقبة النظام، بنحطها زي ملاحظة بالاخر انه يعني في restrictions او في قيود علينا مش قادرين نعملها، فهيك المهرب عادة بتكون صريح مع ال spectator وهو بيقدر. ايه هاي انا عادة بكون شوي هيك رايقة، بس كثير تحمست زريد كثير عاطية، مش تسأل سؤال بس عاطية هيك مثل ملاحظة. بالنسبة لل editor الأخبار، إجمالا ال editor الأخبار يعني المونتاج المؤلف، أنا بلشت حياتي المهنية ك editor أخبار، وكنا نرافق الصحفيين بتغطية الحروب. عادة مثل ما في صحافي على الأرض شاطر ومنيح، وكمان في editor منيح وعاطل. هلا ال editor ما بيقعد بيشرب قهوة وهو عم بيمنتج شيء اخبار، هو بيكون بصلب الموضوع، بيكون محمس همه انه بصريا يوصل هذا الشغل مزبوط، واوقات بيكونوا عم بيقولوا له 10 ثواني، 5 ثواني، 3 ثواني. وعادة في بيركب كثير تواطؤ بيكون بين الصحافي اللي بيكون على الارض وال editor اللي هو كمان عم بيغطي الحروب. في منهم بيكونوا راخيين وقاعدين عم بيمنشوا، بس في كمان editors كثير مهمين بالاخبار بيساعدوا انه الصورة توصل مثل ما لازم ووقت ما لازم. هذا كان كل شيء. اكيد اكيد، اذا ما في editor متعاون بال editor واحد يعني. بعدين هو المسؤول عن رواتبنا ف يعني ال editor اللي بيعمل على ال picture editor، يعني اعطيك shoot edit، المصور، المونتير، على ال picture editor. طبعا هلا عم بيصير. كله مع بعض. بس انا كنت مشان لا بدي اعطيكي example. وقت حرب العراق الاولانية، اول شيء طلع من البنتاغون انه هيدي حرب smart bombs وما في شهداء وما في هيدا وال cruise missiles they turn around the corner وهيك. وانا ال editor تبعي كان متسمع لل briefing تبع البنتاغون، وانا اتصلت اول يوم بلشت الحرب بالطيران، رحت على الحدود، ما كان عندي فيزا وقتها فوت على العراق، رحت على الحدود وصرت احكي الناس اللي عم تهرب، عمال مصريين، عراقيين، اجانب، وطبعا قالوا لي لا في جرحى وفي قتلى وناس عم تنقل ناس على المستشفيات. فرجعت على الاوتيل، يعني سقنا 3-4 ساعات ودغري اتصلت بال editor، هو قال لي لا انا سمعت بقى. لما قلت لكم انه لازم تواجهوا ال editor تقولوا له لا على الارض انا عندي غير خبر، انه this is the role of the journalist. يمكن صار سوء تفاهم، فهمت انا. ايه لا لا هيدا اللي قصدي. تفضلي. انا ما عندي سؤال، بس لاحظت انتم عم تحكوا عربي فصحى كانه حدا عم يعطي report، وتعبنا من ال report عن القتل وعن فينا نسمع حدا منكم عم بيحكي report من هلا، يعني عن حيلا شيء؟ كيف يعني؟ كنتم مع ما بعرف. صح. قصة حرب ولا قصة؟ لا مش قصة، حيلا شيء عن خبر كأنه هلا عم انتم هلا بالأكاديمية تحكوها. لما أنا حكيت أول شيء بالفصحى. أخذي للندوة. ما فهمنا شو حابة تسمعي. بدنا نحكي short report. طلبنا منه نحكي عن حرب. مساء الخير. براء من العراق، إعلامية أكثر مما academic. أكو شغلتين راح أتحدث عنهم. القضية الأولى، حضرتك تكلمت على تغطيتك للأيزيديين بوقتها، لكن القضية اللي ما أعرف إذا أكو أو يوجد ناس تعرفها، ألا وهي أكثر من جريمة إبادة جماعية حصلت بالعراق، اللي منها ضحايا سبايكر اللي راح ضحيتها أكثر من 1700 طالب بقاعدة جوية كانوا يتحضرون للدفاع عن الوطن. جريمة خان بني سعد اللي حصلت آخر يوم رمضان قبل الفطور، اللي راح ضحيتها أكثر من 260 شخص و160 جريح. طريقة تغطية الأخبار من قبل المراسلين، أطلق عليهم العربيين أو الدوليين، تكون على قضايا محددة، مثلا الأقليات، الأيزيديين، الأكراد، الشبك، الموصل، داعش، أكثر مما حصلت قضايا إبادة جماعية لم يركز عليها الإعلام العربي أو الدولي ب 1700 طالب. بعدها ظهرت عندنا قصص لإنقاذ أكثر من 20 طالب على يد امرأة من داخل هذا القضاء. طيب ليه هذا التناقض بنقل الأخبار من داخل العراق؟ هاي القضية الأولى. أنت كيف عرفتي الخبر؟ ما قريتيه ما سمعتيه؟ because أنا أشتغل بهذا المجال، فأكيد أنا عندي مراسلين. القضية الثانية اللي حابة أتكلم عنها، الوضع بالعراق معروف، وجود فتوى الجهاد الكفائي من قبل مراجع دينية موجودة بالعراق حتمت على أن يكون الصحفي هو مقاتل قبل أن يكون مراسل. بمعنى أنه اليوم عندنا صحفيين من قنوات فضائية تابعة لمؤسسة هي هيئة الحشد الشعبي. طبعا هذه الهيئة لها رئيس فرق ميدانية معني بالمراسلين اللي يروحون للعراق، إذا كانوا عرب أو عراقيين يكون مسؤول عنهم. لكن أنا أتعارض مع أنه الصحفي يكون فقط هو صحفي لا غير. اليوم احنا عندنا مراسلين هم مقاتلين لا صحفيين فقط. من منطلق أنه الوضع بالعراق يختلف ما أعرف، من منطلق أنه العقيدة ممكن الدينية تحتم أو العقائدية تحتم بالعراق أو الوضع عموما بالعراق يختلف. طيب شلون ممكن أتعامل مع الأمر بهذه الصورة. شكرا جزيلا. بس بدي احكي لك اول شيء بالنسبة لليزيديين كاقليه، هم جزء من الشعب العراقي وما حدث فيهم جريمة، يعني انا بالطائفه كلها، يعني هو ما حدث هو جريمة بالطائفه. بالنسبة لما يحدث مثلا مجزرة سبايكر وكذا، كل الاعلام الغربي غطاها وكل شيء، بس تختلف دائما. كمان برجع بحكي لك اللي هي ال access، اللي هو يعني كمية التاشيرات، الفيز اللي بناخذها للعراق مثلا ممكن يعطونا ل4 اشخاص، كردستان يعطوا لها 20 شخص، فكان انت شفتي اكثر. بس انا باكد لك تغطت سبايكر، تغطت تكريت، تغطت كل الاشياء اللي انت حكيتي عنها كلها، يعني غطت، يعني غطيناها بطريقة موضوعية بدون تحيز. ممكن كمان جبل سنجار كان في نوع من ال iconic، جبل، ناس اشرار، طبعا relatively اشرار، يعني مش انا ممنوع احكي. وهاي كانت يعني كمان dilemma عندنا، عشان حطينا وصفنا حدا بالاعلام البريطاني، انا موضوع ممنوع اوصف واحد شرير مش ارهابي، ممنوع احكي، حكينا evil يعني هذول اللي حواليهم. هاي كان موضوع ثاني. بس المشهد بشكل عام كان صحفيا مغري، يعني ناس محاصرين بجبل وتم عم بيصير بيختطفوا نسائهم واطفالهم وكذا. بس كل ما حدث بالعراق الاعلام، يعني خلينا احكي الغربي بدون اخذ العربي، العربي قصة اخرى، يعني الاجندات والاعلام. وبالنسبة لشغلة المقاتل والصحفي راح احكي لك، لا ما بزبط، ما بزبط، لا يمكن يزبط. انا بدي احكي من شيء شخصي. في واحد فلسطيني اسمه غسان كنفاني كان عنده مجلة الهدف. هل غسان كنفاني صحفي؟ لا، هو مناضل، هو مناضل وروائي، عنده هذا وصفه. هو ما كان، هو ماخذ جانب شعبه بشكل كامل، بشكل منتسب لحزب فلسطيني اسمه الجبهة الشعبية، يعني هو معرف عن نفسه هيك وله الاحترام وكذا. بس لا يمكن الصحفي يحمل لي كلاشن ويتزلي على، لا خلص هو عنده وجهة نظر، ممكن انت عندك وجهة نظر تكون صحيحة، هو بده يقاتل عليها، هو مقاتل لاجل وجهة نظره. هذا لا مش صحفي، مش اعلامي. هاي لما يكون عامل سلاح اعتقد يجوز وصفه اكثر كملحق اعلامي بمجموعة عسكرية، لكن كصحفي لا، بده يكون حتى لو كان عنده وجهة نظر بده يكون في مسافة، بده يكون في مسافة واضحة، لانه بنهاية المطاف الجمهور بده حدا ينقل له الصورة، على الاقل يكون في يعني قادر انه يعتبره مش بموقع وجهة النظر المباشر. ولذلك اعتقد انه التوصيف الادق قد يكون ملحق اعلامي بمجموعه عسكرية على ان يكون صحفي مع مجموعة عسكرية. مسالة ثانية فيما يتعلق بسبايكر والمجازر، طبعا مثلا انا قناتي مثلا غطت هذا الموضوع الميادين، لكن في يمكن القنوات الثانية يعني طبعا هذا الموضوع مرتبط كما قلنا بالسياسة الاعلامية، يعني هذا ممكن يكون في مجزرة عم بتصير في مكان اخر، نحن ما يعني نحن ما نغطيها، غيرنا يغطيها، كمان مرتبط بالسياسة، مرتبط بالاجندات، وهذا نكون صريحين فيه نحن، يعني ما ضلنا نتخبى وراء اصبعنا انه لا نحن كلياتنا objective وكلنا impartial. هذا الزمن قد مضى ولو اعلم خاتمتي ما كنت بدات. بس مداخله يعني اذا اني اذا صحفي وداخل صراع او نزاع داخلي واني يعني منتمي المؤسسة الاعلامية لها ايديولوجيات وافكار. نعم. يعني اني يعني يتطلب مني انه اغير او ازيف الحقيقة لغرض انه اني ارضي المؤسسة الاعلامية اللي اني انتمي لها. استقيلي. استقيلي. استقالة. يعني مو صحفي، اذا ما في اي مقياس منه. تمام؟ تمام؟ كيف؟ يعني خلص لازم اني ارفض الايديولوجيات والافكار اللي المؤسسة يعني. لا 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 لحظة، ممكن انت تسلمي بال، انا بس نقطة، انا صار معي تجربة. يعني بديش ضلني بديش احكي عنها، بس انه صار معي تجربه بهذا الاطار، الفكرة وين؟ انه طالما انا ماشي وقادر انه اشتغل كصحافي حتى لو كان عنده وجهه نظر قد تكون مختلفة، مش ازمة، بس لما تصير بده تجبري ان تقولي شيء غير موجود او غير صحيح او يعني خلص ساعتها اعتقد انه الافضل انه كل واحد يروح بطريقة. يعني هذا ما هو من اخلاقيات المهنة للصحفي انه هو يقول الحقيقة مثل ما هي. هو عشان هيك اذا وصلنا محل معين يطلب منك ان لا تقولي الحقيقة وان تزيف الحقيقة، freelance يعني بصير freelance. الافضل واحد بده يمشي، يعني ما عنده خيار. يعني في standard مهني. مظبوط. طبعا بالعراق وبسوريا في مشاكل على الارض، بس انتم هلا بوجودكم تعرضكم للي عم تتعلموه هون بالاكاديمي، انه بتعرفوا شو هي القيم اللي لازم تتأيدوا فيها، وبعدين كل واحد عنده ضميره. وقت صارت قصة التحرير بمصر في صحفيات استقالوا من مناصبهم، بحيث ما حبوا يتبعوا الاشياء اللي عم يجبروهم يقولوها. مو انا يعني النقطة انه كثير من المؤسسات الاعلامية الموجودة هسه انه هي مسيسه وموجهه، تابعه لجهة معينة، الممولين المؤسسات تابعين لجهة معينة، فيحتم عليك انه انت خلاص تخضع للامر الواقع وما تنقل الحقيقة مثل ما هي او تزيفها او تتلاعب بالاخبار. بطلتي صحفية مهنية. شكرا شكرا خيار لضيوفنا. هذا الموضوع قصدنا انه نحطه من ضمن الاكاديمية، خصوصا باليوم الثالث، لعدة اسباب، لانه مربوط بالتربية الاعلامية. كثير من الناس وقتها بيشوفوا بيطلعوا على الاعلام بيقولوا هذا الاعلام منه موضوعي، منه objective، هودي الصحفيين بون على الزبالة، دغري بنضرب الصحافي اللي هو الصحافي، يعني هي الحلقة الاضعف بسلسلة من الحلقات، المؤسسة ومالكين المؤسسة والاموال والسياسات والتكنولوجيا والدول والجيوش. وتقصدنا انه نحط اهم صحفيين بيغطوا حروب بمنطقتنا تيعبروا عن هذا الحيز الانساني. قبل ما ننهي واعطيكم اخر كلمة، اعطي اخر كلمة كمان لنورا، بس بدي اياكم تلخصوا بجملة بسيطة. هيدا الحيز الانساني، انتم كبشر، نحن بننسى انه الصحافي انسان، عنده عائلة يخاف عليها، عنده معاش باخر الشهر بده يدفع كل المصاريف، عنده اسم، عنده مستقبل، عنده طموحات. وقتها بتنزلوا على ارض الواقع، على ارض المعركة، شو هن اول خمس شغلات بتفكروا فيها؟ هل هي الضغوطات السياسية؟ هل هي بتخافوا على نفسكم؟ شو ما بدي اقوله مشان ما حدا يجي يقطع لي راسي؟ هل بتفكروا باولادكم، بازواجكم، بزوجاتكم؟ بس خمس شغلات، وبركي بنعطي اخر شيء الكلمة لنورا وبننهي وبنروح على الغداء. انا اول شيء بعمله لما بروح على اي محل في حرب، في نزاع، بنسى عائلتي. بنسى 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 كليا. بعمل detach كليا، بحيث انه لانه اي لحظة معينة بدي ارجع بدي افكر فيهم رح يكون عندي مشكلة، فبقتصر الاتصال على مرة بالنهار، بحكي مع مرتي، بحكيش مع اولادي، ومبدا 5 دقائق زمان وهلا. المسألة الثانية المتعلقة بالمكان، طبيعة الحال استطلاع المكان، كيف هو المكان، شو وضعي بالمكان، شو قادر أعمل، كيف قادر أتحرك، هذه مسألة ضرورية جدا. مين الأشخاص اللي هن مفترض إنه يعني واضح إنه هول الأشخاص ممكن كثير يفيدوني على الأرض، والزوايا اللي ممكن نشتغل عليها خارج إطار الوضع العسكري. أنا كمان مثل علي completely بقطع عن عائلتي بشكل كامل، عندي بنتين صغار بنساهم بشكل يعني، لأنه ما يعني أصلا يعني مش بعمل قرار انساهم، بنساهم أصلا، يعني automatically بنسى أي شيء، ما بتلفن لما بكون بمحل خطر، ما بتلفن بالمرة، يعني كل الفترة اللي بكون فيها ما بحكي لا مع جوزي ولا مع أولادي ولا مع أمي، أهم شيء لأنه أمي بتكون غضبانة علي بهي الفترة. أول شيء بفكر فيه القصة، بصراحة أنا بالنسبة لي القصة، الناس اللي رح شوفهم هن أول شغلتين بشوف بفكر فيهم، بفكر كثير بال logistics، خاصة لأنه يعني فرق بين ال print وال TV، ال TV بيجبرني إني أفكر شوي بال logistics، وين بدنا ننام وكيف بدنا نروح، أي طريق بدنا ناخذ، بفكر بال editor كيف بده يقتنع معي لأنه بدنا نتشارع شوي أكيد، وبفكر بس هو الأربع شغلات. أنا أول شيء بشوف مين الفريق اللي معي، إذا في يعني لازم أكون متفق معه، يعني أصدقائي أو زملاء، مشان غير هيك بقدرش أروح على منطقة حرب مع واحد أضل أتناقر أنا وياه كل يوم، ممكن نقتل بعض قبل ما يقتلنا الثاني. بحكي بكون قليل يعني الاتصال، أمي ما بحكي لها نهائيا ولا بتعرف وين أنا. عادة بحكي لها أنا مثلا بلندن، ممكن أكون الصومال ولا السودان يعني ما وهي حرام تصير تحاول تحكي، فبحاول ما زوجتي بكون كمان قليل الاتصال معها. بحاول اشوف الشيء مهم بالتغطيه الحروب، الشخص المحلي اللي بدي يشتغل معه يجب ان يكون 100% واثق منه، 100% الشخص المناسب، 100% على علم ودراية بالمكان جغرافيا فبحاول يكون معي الشخص المناسب، وبحاول اكون فرح يعني اغطيه، اكون بدون ما يعني بدون توتر وبدون ما يكون مشاعري طاغية على يعني دائما افرح، يعني انقل بسمه للعالم. او انا اشتغلت print، ما اشتغلت مع crews، وطبعا ال perspective بيختلف. دائما لما كنت اوصل على الارض كنت احس انه القصة كثير اكبر مني انا، يعني ومخاوفي وارائي، وبس كنت احس انه هاي فرصة، يعني فرصة لانقل بامان المعاناة اللي عم شوفها. يعني بتصيروا انتم الصوت الوحيد بين هالناس او المناطق والعالم الخارجي، وهي مهمة، يعني it's a calling mission، كيف بتقولها بالعربي؟ رسالة، مثل رسالة انه تقدروا تنقلوا بمصداقيه وبصداقه الاشياء اللي شفتوها وحسيتوها كمراسلين. وبنتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله تتذكروا كل هالاشياء اللي عم تسمعوها هاليومين، ودائما تعرفوا انه انتم عندكم دور، يعني حتى لو شيء مش عم بيصير مزبوط بتقدروا دائما تاخذوا موقف. كل دقيقة الصحافي بيتعرض فيها للحقيقة بده ياخذ قرار انه ياخذ موقف.